لك خدامين. واش السيبه كاين هنا على ما كاينش مخدم في هذه البلاد؟ من نهار الاثنين لولاندي جينا لقينا الباب مسودي من الداخل. لي زيترونجي كيجيو لبلادنا اللي مستحقات ديالها كلها لينا حنايا، وكيديو الثروه وكيحصدوها، وفي الاخر دار لنا شركات انترترونيك في التصفيه. وصل لي الشيفر دافير 3 المليون الاورو. ايماجين انه غادي يضحك على عباد الله بجوج فرانك. قلنا ما نمشوش نهاجروا ونخليو بلادنا، كنا نخدموا في بلادنا ونحرقوا دمنا في بلادنا، كنقولوا اللهم عسل بلادي ولا قطر البلدان. تقريبا شي 300 ديال البنات اللي معنا هنا في الشركه. خرجنا كونجي في لو موا اوت على اساس غندخلوا في لو دو. جينا حنا في لو دو لقيناه ساد الباب ومسوديه من الداخل ومعلق ديك اللافته كوم كوا راه الشركه راه في التصفيه بدون سابق اشعار. يعني ما علمنا، ما قال لنا راه شنو كاين. جينا حنايا مشينا دوزنا كونجي في امان الله. جينا في لو دو هذه راه من نهار الاثنين لولاندي جينا لقينا الباب مسودي من الداخل. ما كاينش الاداره اللي غتفاوض معنا، ما كاينش شي مسؤول اللي غا قال لنا مالكم اشنو ضركم. حنا خدمنا قلنا ما نمشوش نهاجروا ونخليو بلادنا، كنا نخدموا في بلادنا ونحرقوا دمنا في بلادنا، كنقولوا اللهم عسل بلادي ولا قطر البلدان. ساعه ما لقيناش ما كاينش على القطره في بلادنا. كاين على القطران في بلادنا و28 عام وحنايا خدامين. في الاخر يلوحونا كالكلاب. فين غيمشيو هاد العيالات؟ واش هاد العيالات فين غيمشيو؟ راه هازين عائلات، هازين مسؤوليات والبنكات وكل شيء مرض، وعندنا مرض مزمن كنداويو فيه. وخرجنا على كونجي لقينا ساد البيبان. وماشي عيب، ماشي عيب حقره ولا شنو. جا كاوري من الخلي حقرني في بلادي. ماشي عيب، ماشي حقره، ماشي شنو هادي. 28 عام وانا خدامه في هاد الشركه. دخلت على الدريه عندي 20 عام، من ولات عندي 50 عام بغا يلوحني. فين غنمشي انا؟ فين غنخدم؟ شكون غيقبل عليا؟ على انه ولا هاد العيالات شكون غيقبل عليا؟ عندنا الكريديات، عندنا ولادنا، عندنا الدخول المدرسي. العيد الكبير صبرنا تسلفنا باش شريناه، دابا الدخول ما جينا لقينا الباب مسدود. هنا راه ماشي كلهم اميين، هاد الناس راه كلهم مستويات مجازين. هنا راه اغلبيه ديال البنات هنا راه كلهم قاريات وكلهم واصلين المستوى. ولكن هنايا حنا كنتصادموا دابا، جينا كنسمعوا قال لك في 2018 وصل لي الشيفر دافير 3 المليون الاورو. ايماجين انه غادي يضحك على عباد الله بجوج فرانك. حنا باعتنا، حنا اي معلومه توصلنا بها وحنا جالسين كونجي تنقولوا للنقابه شوفوا ها كاين وها كاين. تيقول لنا ما كاين والو من هذا الشيء. شوفوا راه فوزالي روبروندر فوتر ترافاي في لو دو نيف. ملي دخلنا في لو دو نيف ما كاين والو من هنايا. كيقول لك حنا راه بحالنا بحالكم، ماشي بحالنا بحالهم. اللي يدوا في العافيه ماشي بحال اللي خلى مولاها اللي يدوا في الماء. هما باردين وعندهم الصالير ديالهم طالع. حنا راه جوج فرانك وكان مازال داخلين معنا فيها. سمعتيني؟ هاد الناس عارنا عليهم، هما اللي داروا وصلونا لهاد الحاله. لان ملي كنا تنقول لهم دويو معاه تيقول لك لا الشركه راه غاديه وحنا خدامين. اللهم قليل ومداوم ولا كثير ومقطوع. حنا ما وصلنا لا للقليل ولا للكثير. هادي ما وقفوش معنا نهائيا. كنا دايرينهم على عساقنا ساعه. كاين الله سبحانه وتعالى، كاين الله ساعه اللي كياخذ الحق كل واحد. انا ضربت 38 عام ديال الخدمه ومشينا ما عندنا فين نمشيو. لي زيترونجي كيجيو لبلادنا اللي مستحقات ديالها كلها لينا حنايا، وكيديو الثروه وكيحصدوها، وفي الاخر دار لنا شركات انترترونيك في التصفيه. صفاها علينا طول العمر، على طول العمر هو كيصفي فينا. وفي الاخر دار لنا شركات انترترونيك في التصفيه. عمرنا كلنا حنا كنجريو وكناضلوا وكنجاهدوا معاه، كنخدموا الليل والنهار 24 ساعه 24 ساعه. ما كتسدش ما كتريتيش. اخويا كنا خدامين ما علينا ما بينا. كان كينقص السوايع، تعسف علينا كثير. صبرنا بزاف لان ضربنا سنين. بحالي انا 25 سنه فين غادي نمشي دابا باجازه تعليميه. وصبرنا قلنا غنجيو نخدموا في شركه. الدوله ما بغاتناش، ما خدمتناش، ماشي مشكل. جينا للتاجر القطاع الخاص. شو اللي غيحميك دابا من الباترون؟ ما كاينش. 3 ايام وحنا كنغوتوا دابا هنا. لا حتى شي مسؤول حتى شي واحد ما جا عندنا. باش خرجنا كونجي
عطانا 5 ديال السيمانات، سيمانه ما خلصاش، صابرين على هذا الشيء كامل. في الاخر كنجيو كنلقاو مسودي الباب بدون سابق اشعار ولا حتى كلشي كيتفاجئ بحال هكا خدامين. واش السيبه كاين هنا؟ على ما كاينش مخزن في هذا البلاد؟ اشنو هذا الشيء هذا؟ يجي قاوري يشردنا حنا في بلادنا، حنا في بلادنا وكنتشردوا. علاش هو قاوري غيشردنا حنا؟ علاش؟ عائلاتنا كلها مشرده، كلشي مشرد، علاش غنتشردوا؟ علاش؟ كنناشد المسؤولين، نناشد جلاله الملك باش يتدخل ويدير لنا حل، سينو راه شي كيطيح في سميتو بزاف هادشي، بزاف علينا هادشي. حشومه خاص الحكومه تدخل وتدخل 25 سنه 30 سنه 37 سنه 40 سنه حشومه هادشي. حقوق ديالنا مهضومه، كنقولوا ما كاين بات، غادي نخدموا ونصبروا، ولكن لا اله الا الله محمد رسول الله. شفتوا هذه اللحظه اللي كيعيشوا المساكن هاد العاملات وهاد العمال هادو. انديترونيك ماروك تابعه للجروب سافوا اللي كاين في كلوز، وعنده فرع كاين في طنجه، وعنده كاين فرع في الارجنتين، وكاين فرع في تونس، وكاين خدامين الناس. حنايا هذا لو سيكتور اوتوموبيل دابا كاين في لو بيك، دابا لا برودكسيون كاينه في لو بيك في المغرب، وليكو سيستيم اللي كاين في المغرب هنا وصل حتى ل 65% ياك. ومن بالك حنايا دابا كنعانيو مع هذا السيد هذا. كما وريتك راه لا نوط معلقه، فلو 2 9 غتكون لا ريبريز، لو 2 9 غتكون لا ريبريز. صافي دير انه غنجيو غنلقاو الباب محلوله وغندخلوا نخدموا. اذا به كنجيو كنلقاو الباب مسدود. باب مسدود علاش؟ لانه هاد الناس مساكن ما كاينش اللي غادي يهضر عليهم، ما كاينش اللي غادي يكالي عليهم. الشركه تكريات في 1979، وملي تكريات كاينين الناس هنا اللي معنا خدموا 18 و20 عام بالكونطرا. سافو دير انه كانوا كيتخلصوا غير بلو سميك مده 18 عام 20 عام. بويسك ماتنو عندهم 30 ديال الخدمه، شحال غيكون عندهم في لو سالير؟ 3000 4000 درهم. دونك حنا كنوجهوا نداء للسي العالمي، كما درتي حل البومباردي ولقيتي لهم حل في 400 بيرسون، جيتي ولقيتي لهم حل، الله يجازيك بخير السي العالمي، راه كنثيقوا فيك. دير لينا حل مع هاد الناس هادو. لو ديريكتور اللي مشى جون فرونسوا روبير خلاه لواحد السيد سميتو بيير داردان، راه عندنا لا نوت، وهاد بيير داردان ما خدمش معنا اكثر من عام ونص، سدها ومشى في حالته. حاد السيد ما ضربش فيها تماره، ما حرقش الدم ديالو، ما خلا صحته. لا بليبار ديالنا هنايا كاين اللي فيهم السكر، اللي فيهم الطونسيون، عندنا 2 كا دابا طاحوا مشاو ليرجونس. واش هاد الناس اش غادي يديروا؟ علما بانه هاد السيد هذا حنا كنخدموا في الالكترومagnétique، لي غولي الكترومagnétique اللي كيديروهم في الاوتوموبيل، في كاع لي فييكول في لو موند. كنخدموا مع لي غون كونستركتور اوتوموبيل في لو موند، كنخدموا مع الناس في فرنسا والناس في اوروبا. هاد السيد هذا عنده لي كونت ديالو هنا في المغرب 0 درهم، كيتخلص بالعمله، وحنا لي صالير ديالنا كيجيو من فرنسا، ومن تما كاين الهوب، كاين كيديسباتشا لو غولي، كيديسباتشا على كاع لي بيي اللي كاينين في لو موند. ودابا هذا السيد هذا ها هو مستغل حتى الضرائب ديال الدوله، حيت كيعاونوا لي زانفيستيسور لي زيترونجي، كيعاونوهم باش يهزوا باش يخدموا الناس. ها هما دابا 18 عام كيعانيو، و20 عام و30 عام، وفي نفس الوقت هو شردهم. دونك شكون اللي مستافد من هذا الشيء كله؟ لا بليبار ديال هادو غارقين كريديات، وهو خدا العمله ودا كل شيء وربح في لادميسيون تومبورير، ربح في كل شيء، وحنا دابا كنعانيو، وتا العمله هربها، وكنا كنعانيو معاه مده ديال اعوام واعوام. ومشينا حتى للسي العربي، راه السي العربي ديال بي جي دي، السي العربي مشينا عندك وعاقل عليا انايا يوسف اليزيدي، عاقل عليا وكيفاش كنت كندافع على هاد الناس قدامك وشهد بها قدام الله ياك، وكانوا غادي يسوقونا لولا ان لطف الله. كره دابا كلشي الناس مشردين هذيك اكثر من 50 ولا 6 سنين، ولكن الله اللي غيجازي كل واحد. السي العربي تدخل، راه انت عندك مع السي العثماني، راه الا ما كنتوش نتوما في جنبنا صافي راه زينا يدينا على البلاد. الله يجازيكم بخير، حلوا لنا هذا المشكل هذا، والا ما حليتوش لينا نتوما راه ما غاديش كاين السي العالمي، وتدخل السي العالمي والوزير والنصارى. الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين والله يعاونكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.